أهلا وسهلا بحضراتكم في لقاء جديد من حلقات على نياتكم ترزقون مع أسرة تاريخ. وإذا السعادة لاحظتك عيونها لم فالمخاوف كلهن أمانه. صحيح. لو الدنيا ضحكت لك هتديك كل اللي عندها وما تخافش. ويا بخت من جور السعيد يسعد. النهارده حلقتنا عن شهبندر الدجار، الرجل المحظوظ العاشر أو عاصر أحداث مهمة جدا، بداية من أحداث ما قبل الحملة الفرنسية ومراد بيه وإبراهيم بيه والخغوات والبكوات والعثمانيين، والحملة الفرنسية وقابل نابليون بونابرت وما بعد الحملة الفرنسية انتهاء بفترة محمد علي باشا. النهارده شهبندر التجار ومن جور السعيد يسعد. افتكر إن مش أنا اللي هقول، الكتب هي اللي هتقول. الحمد لله رب العالمين. فعلا الإنسان لما تقسم له الدنيا وتفتح له دراعاتها وربنا سبحانه وتعالى يكرمه بالخير والنعم، بيظهر معدنه الحقيقي. وساعتها المخاوف اللي بتظهر في الحياة ما بتبقاش مهمة أو ما بتبقاش ليها معنى كبير. النهاردة قصتنا عن شهبندر التجار، وده شخصية آه، مهمة في المجتمع المصري وفي المجتمع العربي عموما. شهبندر التجار هو الشخصية اللي بيبقى واخد مكانة عند العام والخاص، مكانة مهمة جدا عند التجار. إن هو بيتولى شؤون إدارة أعمالهم، وبيتولى شؤون حقوقهم وشؤون حقوق الناس عندهم. كمان بيظهر دوره في دعم الدولة أو الفئة الحاكمة في الأزمات والشدائد. شهبندر التجار هو نعتبره إن هو الخزينة الاحتياطية اللي بتظهر وقت الشدائد. المكانة دي ما كانش أي حد يوصل لها. شهبندر التجار والحاج أحمد المحروقي الله يرحمه. مصدرنا النهارده جاي من شيخ المؤرخين عبد الرحمن الجبرتي، في كتابه عجائب الآثار أو تاريخ الجبرتي. وهو شخص